سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يا ناس اتقوا الله في الجزيرة، يا ناس الجيش اتقوا الله يا اخي، اتقوا الله حيثما كنتم. الناس بتعاني والناس بتموت والناس قتل الجوع والناس قتلونا الدعامه وهرسون ودمرون، ما يعني ما وقف. فترنا من الدفن يا جماعة، فترنا من الدفن يا جماعة. السريح ازرق يا جماعة، يوم الليلة ندفن فيهنا يا جماعة. ماتوا في العيش، ماتوا في الحواشات، ماتوا في يا جماعة. اتقوا الله فينا يا جماعة. يا جماعة انتوا يا جماعة كان ما قادرين انتوا يا جماعة تحموا الجزيرة ولا تحصلوا مواطن الجزيرة، ها يا جماعة سلموا البلد دي، انتهوا منها خلاص. معناته احنا ما عندنا جيش ولا عندنا حاجة يا جماعة. الجيش ده هسه متمركز في المناقل، متمركز في شندي. الحركات المسلحة قاعدة معاكم في شندي، كسلة، القضارف. الجيش ده يا جماعة انتوا ماسكونا يا جماعة، بس دايرين نعرف يا جماعة. انتوا يا جماعة تعالوا يا جماعة سلموا. الجزيرة دي فاضية بس، ولا فيها بشر ولا فيها شجر ولا فيها بني ادم وكذا. ان شاء الله باذن الله تعالى خشوا بيتوا الجنة وتمتعوا فيها انتوا الدنيا دي. ويا جماعة الكلام ده ما بيجي يا جماعة. الحقوا انسان الجزيرة يا جماعة، الحقوا انسان الجزيرة يا امه محمد. يا ناس انتوا ماسكونا يا جماعة، بقيتوا كفار، بقيتوا كفار يا جماعة. قولوا بقينا كفار يا جماعة. ديل مؤمنين ومسلمين يا جماعة، ما في زول بيحقنا يا جماعة. يا جماعة ناس ازرق وناس استريحه، يا تاريخ اللحظة دي احنا ندفنا يا جماعة. جونا عليه الغسم الدعامه في المغابر، قالوا انتوا بتضربون شنو؟ ساقوا الناس من المغابر، قالوا قوموا دفروا العربات. الناس دفروا العربات يا جماعة، يا صاقرير يا قاب الجلال من المغابر، ساقوا الناس من المغابر، قالوا بتضربون شنو؟ يا جماعة الجيش ده وين يا جماعة؟ طيرانكم ده وين يا جماعة؟ ورونا الطيران ده وين، بس دارين نعرفوا وين الطيران ده وين. يقول لك الطيران جايك، الطيران جايك، الطيران جايك، ما في ذول. 6 ساعات يا من الناس كملت كلها، كل الناس كملت مشت في هذا. ان شاء الله ربنا يتقبل الشهداء يا جماعة، ان شاء الله ربنا يتقبل الشهداء يا جماعة، ان شاء الله ربنا يتقبل الشهداء يا جماعة. وانتم السابقون ونحن ان شاء الله اللاحقون باذن الله تعالى. نسلم للبرهان الجزيرة نظيفة من مواطن الجزيرة باذن الله تعالى. باذن الله تعالى يا برهان هنسلمك الجزيرة نظيفة ان شاء الله باذن الله تعالى. والنصر للسودان وربنا يتقبل الشهداء يا جماعة.